وفي الصباح النهاردة بس ده يا إما ده عايزة ألبس ده النهاردة. قوم يا اللي بتشخر. حبيبي حبيب قلبي اصحى. ليش كوكو بقى؟ كوكو كوكو اهو كوكو كوكو جالك. نقعد هنا أذكر المدرسة دي. حبيبتي اصحي. كوكو كوكو. ماما عايزة ايس كريم. ايس كريم على الصبح؟ احنا مش جبنا لك كل حاجتي، عايزة ايه اكتر من كده؟ حاجة غلسة. امشي عشان البس ماما باردة قوي. وخلصت حط حاجتي. هلعب بالدولز بتاعتي. يبي وكمان هاكل ايس كريمين عشان دولت ناس باردة. لا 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 لا. حبيبتي يلا بينا عشان تفطري. لما تجهزيه الأول، ما تخلينيش أقعد بالعافية. حاضر. وهعمل الفطار. أنا اللي بحضر الفطار. فين دينا؟ دينا حاضر جاية. نعم حضرتك عايزة ايه؟ روحي حضري الفطار. انا كنت هحضر الفطار. يلا حاضر. حضر لهم الفطار وأعمل العصاير. عملت لهم العصاير حطوها لهم. هقول للأستاذة أستاذة أنا خلصت. طيب روحي اشتغلي يا حبيبتي. حاضر يا أستاذة. وليه عمل كده؟ رجعهم. انا خليت دينا تنظف اوضتي، وخليت دينا هي السبب اللي تكون شالت لي كل الحاجات دي. ها ها ها. يبي الله الدنيا مكركبة والملابس بتاعتي برضه. يبي وقلعي دولات وشنطتي طلعها برا وكتابي وحاجتي. حط دولات على السرير. خلي شوية أنا بطلع فوق. اللي كركب الأوضة دي ماما دينا كركبت الأوضة بتاعتي. نعم وريني. دينا نان زيادة عملت ايه
بتاعتها. انا كنت عاملها هنتيبة، انا كنت عايزاكم كده مكركبة. هتنضفيها حالا. حاضر. معلش حبيبتي، يلا اتفضلي كلي. جاك. نعم يا ماما، اتفضل كلي. حاضر. ترى مين عمل كركبة دي؟ مش هي عمالة تعيط. دلوقتي هفضل ارتب فيها. في الباندا ده احطه فين؟ باندا احطه فين يا ترى؟ الحمد لله حطيت الباندا هنا يكفي الحمد لله. عايزة انام. هنام على سريرها وخلاص. ماما احنا خلصنا. طيب يا حبايبي، انا هطلع فوق اوضتي. حاضر، انا هروح. ماما نام يا حبيبة قلبي. دينا نايمة على سريري. نعم، شكلي هطردها. دينا. سارة كانت أسبوع على تنزل فقلت لازم أطلع أسرع شوية. اليوم كان ظريف جدا. انتي مطرودة. نعم. لا أرجوكي. مطرودة. حاضر. ففجأة التوين بتاعتها. يعني انتي التوين بتاعتها؟ انا احسن منها على فكرة. اختي يعني وحشة زي ما انت تعرف، ولا انتي بس بتغيري؟ لا صدقوني بجد. ايوه والله. عايزة حبيبتي، عايزة اعمل لك ايه؟ عايزة كورن فليكس القطة. حاضر. وفراخ والسوسج اكيد. اوعي تستخدمي العربية. مش على رجلي. هاخد تاكسي. خدي تاكسي. عايزة تاخد عربيتنا. خلاص هنشوف. تاكسي. ثانية واحدة بس الأول ما اعتبروا ان العربية دي ما كانتش موجودة. تاكسي. تاكسي. عايزة تروحي فين؟ عايزة اروح السوق. طيب اتفضلي. شكرا. العفو. راجل طيب قوي. طيب هي كانت عايزة كل ده يكون ب3.5 جنيه. اوكي الفراخ ب4. خلاص كده تمام. بروح. اوكي وصلت. هجيب الفراخ وخلاص. هما كانوا عايزين كل ده، وجبت بيتزا زيادة عشان عارفة الأطفال بيحبوا البيتزا. خلاص. انتي شكلك خدامة. هدفع 4 جنيه. طيب انتوا بتعملوا كل ده عشان 4 جنيه. مش يهمكم، ما يهمكمش اي حد. اسكتي. اتفضل 4 جنيه يلي. يلا باي. انتي باردة تصدقي. تاكسي. ايه ده؟ تاكسي.
تاكسي كل بين. اوه ما ينفعش. تاكسي تاكسي انت تاني. طيب رجعني زي ما انا كنت. حاضر من هنا. ودخل على الأميرة جاب لها خاتم حلو قوي قوي قوي. انتي ليه مبلولة؟ البتاع ده بلني. انا اسكت رب انشف. شفت زي كنا جاي اوه صبيان البنات. اتفضلي. شكرا انت راجل طيب اوي. العفو. بعد كده دي بقت العربية تاني خلاص. إيه حبيبتي اتبليتي من ايه؟ من البتاع ده بليني. انتي صدقيني طيبة. انتي طيبة اكتر من قصدي من اختك. إيه. عايز يطلع منك هو الكسل. طيب انت طول الوقت عايز اتفضلي. انت صح وانا نفس الحكايه. كنت بختار الكلام اللي يوجعك عشان انت لسه قايل كلمه بتجرحك. اوف. اسمك ايه؟ اسمي ديفا. ديفا اسمك تحفة. ما تكونيش كده. اللي جه كده. روحي نشفي نفسك فوق. طيب ليه؟ نشف. الوقت ده بتصوبي. انا هستحمى. بتيجي اكتشفت انه بس خساره اكتشفت متاخر. اتغيرت كل حاجة فيك كانت زي الأول. خلاص مش هعمل زي اختي. دينا دي وحشة بكرهها. حتى لو هي كانت اختي توين بتاعتي انا بكرهها. دايزي بكرهها. الست دي طيبة اكيد يعني مكانتش طيبة لدايزي. حضرتك هي انتي ما كنتيش طيبة لدايزي؟ لا انا قلت كده برضه. دايزي معفنة. انتي يا ديفا جميلة. شكرا. ماما دي طيبة قوي انا عارفة. طيب حط الحاجات هنا. خلصت وحطيت السيريال مكانه. بس طيب هنا حط الكيس بقى. خلاص ارتاحي شوية. لازم اروح انام. يلا الاطفال تطلعوا. خلص. حبيبي ده مبسوط قوي. طب والله البس بيجامتي. كانت طيبة قوي. هروح انام بالمرة. طفي نور. يا ريتني كان اسمي نور. انا اسمي السيدة. انام هنا. اكيد يا حبيبتي نامي. مع الاسف مفيش بيجامة غير لبسك ده. دي كده خلصت حلقتنا. يلا باي باي.